is the Lawfan? Allah, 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 Allah. Who is the Lawfan? Allah. Who is the Lawfan? Allah. Who is the Rahman? Allah. Who is the Mannan? Allah. Who is the Rahim? मोहम्मद कामराई मिंद अफजाल अहमद कुरियावा। इसके बाद तैयार रहे मोहम्मद हुज़ैफा इब्न वसीउल्लाह साकिन महुआरा। सवाल नंबर 1। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। क़ाल मा मनअक अल्ला तस्जुद इज़ अमरतुक। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल मा मनअक अल्ला तस्जुद इज़ अमरतुक। क़ाल अना खैरुम मिन्हु खलक़तनी मिन नारिन وخلقته من طين। قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين। इस आयत को दोबारा पढ़ा जाए। قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم. सवाल नंबर 2। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وعلى الثلاثة الذين خلفوا. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. سؤال نمبر 3। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا وأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. سؤال نمبر 4. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عند جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. سؤال نمبر 5 اختياری. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. جزاك الله.